لان كنعرفوا ان المغرب تلاقى مع البوليزاريو جوج خطرات رسميا. اييه جوج المرات، وحده تلاقى معهم الحسن الثاني، والمره الثانيه تلاقى معهم كنعتقد في 97 ديك الساعات اللي كان ولي العهد اللي هو محمد السادس دابا. كنتلاقى معهم واش في مراكش ولا ما بقيتش عاقل فين، ولكن كنتلاقى معهم. واش تنكتشف فين ما كيكون شي لقاء مع البوليزاريو كتكون واش شي استجواب ولا شي حاجه اللي الملك كيقول فيها فاش قال لي لانديرس هذاك القضيه اللي قال انه معجب لي لانديرس، قالها في واحد السياق اللي كانت فيه شي حاجه مع البوليزاريو. وكنعرفوا انه في 82 في اللقاء ديالو مع الشاذلي بن جديد كان قال الشاذلي بن جديد خليو لي الا باقي تعقل هذه القضيه خليو لي غير الدرابو التام، والشيء الاخر كلشي نتناقشوا فيه. مهمه هذه النقطه بزاف. مي بيان سور هادشي في 82 قالوا للشاذلي بن جديد قال لي خليو لينا الدرابو التامبر والشيء الاخر كله نجلسوا نهضروا نتناقشوا فيه. واش فهمتي؟ دونك كانت ارهاصات ديال راه شي حاجه. وانا راه الفيلم اللي غنعاود لك دابا ما كانش في خباري، لان كان بزاف شحال من حاجه طرات وانا في ديك الساعات ما كانش في خباري. انا ملي رجعت جمعت الدراري اللي معنا في الجريده قلت لهم عرفتوا راه غادي نقول لكم شي حاجه غتبان لكم شويه مسطيه، ولكن راه كيبان لي راه هذه هي الفرصه السانحه باش نديروا استجواب مع محمد عبد العزيز. وانا صراحه ملي كنت في واشنطن كنت بديت الهضره لان كنت لقيت مع مولود سعيد سولته قلت له واش ممكن يكون شي لقاء ولا شي حاجه، قال لي الا بغيتو ما كاين مشكل قولوها لينا الى اخره. دونك ملي رجعت وقالوا لي الدراري علاش، قلت لهم لانه دابا الا كنا حنا غادي نمشيو للحكم الذاتي، وقلت لهم انا مقتنع فلسفيا وسياسيا ان خص الحكم الذاتي، راه هاد الناس خصنا نهضروا معاهم. هذه اولا ان هاد الناس هادو هذيك الهضره ديال هادو ارهابيين وهذه مرتزقه وهذه راه ما غادير. راه هاد الناس خاصك تجلس. راه يمكن غدا محمد عبد العزيز يكون هو الوزير الاول ديال الولايه ديال الصحراء في المملكه المغربيه. واش فهمتيش بغيت نقول لك؟ الله اعلم. دونك ثانيا ديك الساعات السي سعيد راه كانت ديجا الجزيره وكانت وسائل الاعلام، كان ديك الساعات الفضائيات وداك الشيء. بمعنى اخر راه محمد عبد العزيز كان كيوصل للمغاربه طبعا. واش فهمتي؟ دونك ذاك الهضره ديال الا ما دويناش معاه حنا ما كاينش المغاربه ما يقدروش يعرفوا الشيء يقول ما كانش. واش فهمتي؟ دونك قلت للاخوان قلت لهم علاش ما يكون الصوت مغربي اللي تجاوب معاه واللي سالوا. طبعا بها باش اتخذنا القرار ان غادي ندير استجواب مع محمد عبد العزيز. بقات القضيه خدات شويه الوقت. الاستجواب درتو في افريل 2000. اشنا هو السؤال الوحيد اللي اسمح لي؟ واشنطن، في واشنطن في اوتيل ماي فلاور، في فندق ماي فلاور. اشنا هو السؤال الوحيد انا اللي كنت مهتم به هو ما رايك في الحكم الذاتي. هذا هو السؤال اللي كان عندي. واش فهمتي؟ راه الاستجواب فيه سين جيم وحده. كان معاه مساعد ديالو على حسب وهاني جايك تما فين كاينه القضيه. الوغ ملي انا جلست معاه بدينا تنهضروا وداك الشيء وهذا، سولته قلت له السي عبد العزيز ما هو زعما شنو هو الموقف ديالكم تجاه المساله ديال الحكم الذاتي؟ ما قاليش لا هادشي ما حنا كنرفضوا اننا نتناقشوا فيه. قال لي الى حد الان عندنا واحد الحاجه سميتها هادشي ديال الامم المتحده، ديال هاد الصيرور اللي كاينه اللي غادي في الامم المتحده. هكا قال لي خلينا الله يخليك نشوفوا هادشي فين غادي ومن بعد يحن الله. واش فهمتي؟ ما قاليش لا. بلاتي ملي سال اللقاء حنا نضنا من طاوله خارجين من الباب ديال المفلار، وهو يشدني من يديا المستشار الدبلوماسي ديالو. وهادشي كنقول لك السي سعيد راه مكتوب في الجورنال. العدد اللي تمنع اللي درتي دابا الغلاف ديالو هذاك هو العدد اللي تمنع. راه هادشي كاين في الجورنال. شدني من يديا جرني قال لي عرفتي شنو؟ قال لي شتي دابا هاد الهضره هذه ديالك ديال وهاد القضيه راه فايت لي عاوتها. قال لي هاد القضيه هاد الهضره ديالك ديال هذا، وباقي نعقل الجمله اللي قال لي شوف الا كانت هاد المساله ديال الحكم الذاتي تتحفظ ماء الوجه ديالكم وديالنا علاش لا. هادشي كتبته السي سعيد. دابا ها هو سميتو الحلقه الثانيه اللي منعوا الجريده. دخلت انا درت الاستجواب خرجناه. والاستجواب على فكره ما درتوش سين جيم، درتو كتعرف ان بحال دابا كاين بعض الجرائد اكزاكتومون الفاينانشال تايمز كيدير استجواب كيقول لك راه استجواب ولكن ما فيش سؤال جواب. كيكون علاش؟ لان كيوضعوا كلشي في السياق باش القارئ يفهم. داكشي انا هذه الحيله اللي درت في هذا الاستجواب، لان بيني وبينك دابا كنهضروا كحريفيه راه كانت عندي سين جيم وحده زعما ما كانش عندي ندير سؤال جواب. هذه كان خصني نخيط عليها. واش هذيك خصني نعمر بها. دونك خرجنا نص فيه وفيه كنهضروا على هادشي. منعوا الجريده. النهار اللي منعوا الجريده اتصل بيا واحد الصديق اللي مع الاسف دابا راه معاهم راه ديالهم كان حتى ديالهم حتى ذاك الوقت كان ديالهم.
ولكن دابا المهم دابا في هذا الاطار هذا العلاقات تبدلات شي شويه. انسان راه المهم راه شخص في النظام الى اخره. كان ديك الساعات كانت لنا علاقات حميميه. اتصل بيا قال لي غادي تجي عندي. يمكن الكشف عن هويته ولا لا خويا بالاساس فكرت سعيد ما كاين لا زعما صراحه بغيت زعما لان شوف نقول لك واحد القضيه ما عندهاش شي اهميه كبيره. واش فهمتي زعما ما غاديش تفيد يعني الناس اللي كتسمتوا لينا ماشي اول ولا يعني هذا عاد ولا ماشي هذا. شنو نقول لك واحد القضيه الى نهار بغيت نقول شي هاد الناس هادو اللي دابا اللي عشت معاهم هاد المسائل نهار غادي نبغي نكتب هادشي غادي نتصل بهم ونطلب منهم الايد خصهم يعطوني الايد. طبعا واش فهمتي لانه ولو انه الان سياسيا وكاين كاع شي ناس اللي ضروني زعما الناس اللي هاجموني وداك الشيء هذا ولكن المهم الانسان كيحاول نعم يتمسك. عطيتك السميه ديال رون شليكر لان رون شليكر راه متقاعد واش فهمتي وراه في الولايات المتحده وما عنده حتى شي زعما ما كاين حتى شي خطر عليه انني نقول سميتو ولا شي حاجه واش فهمتي لان هذا ماشي دونك هذا السيد هذا قال لي راه خاصك تجي لعندي للدار لا بد هذه الليله راه كاين واحد السيد بغى يشوف. قلت له شكون هذا السيد؟ قال لي ما نقدرش نقول لك واش فهمتي غادي تجي وراه غادي تعرف شكون. مشيت لعنده وهذا غادي نعطيه الاسم ديالو ولو انه لان حتى هو راه محصن وبخير وعلى خير وهذا. هذا السيد سيدي هو كان السفير ديال الولايات المتحده انذاك في الرباط اللي من بعد ولا من لي لوبيست ديال المغرب ولا من المساعدين ديال الاطروحه المغربيه اللي هو ادوار كابرييل. ديك الساعات كان سفير ديال الولايات. دابا انا مشيت نهضر مع السفير ديال الولايات المتحده هادشي كنهضر معاك افريل 99 2000 افريل 2000 لقيته مطبوخ. عرفتي اش قال لي؟ قال لي شتي هاد قال لي شنو نقول لك واحد القضيه. قال لي شتي هاد المنع ديالكم بحال صفعونا في وجهنا بحال طرشون. استعمل هاد العباره بالانجليزيه سلاب اون ذا فيس. قال لي بحال طرشونا. قلت له كيفاش علاش؟ قال لي لان حنا هادي سنين وحنا خدامين على هاد الشيء وهما اللي قال ومتفقين معنا وهما اللي مشجعيننا نخدموا على هاد الشيء ديال الحكم الذاتي. وزادني واحد القضيه غادي نضحكوا بها شي شويه. قال لي شتي ملي جابوا لي الملف ديالك بمعنى اخر انه وصلوا الملف ديالي قبل ما يتمنع. هذا المعنى. واش فهمتي لان الملف حتى واحد ما شافه لان منعوه واش فهمتي. قال لي ملي جابوا الملف ديالك قال لي قريته عرفتي اش قال لي؟ قال لي قلت مع راسي والله الا الله تجاد ولا كيعرفوا يخدموا. لانه قال لي هذا الشيء اللي درتي في صالح المغرب لواحد الدرجه اللي الاجهزه المغربيه كان خاصها تخلصك باش ديرو. نعم لان قال لي حليتي لهم واحد المشكل اللي دخلتي لهم محمد عبد العزيز في الصوره بلا ما تراجع على مغربيه الصحراء بلا ما تهدي داكشي بالفن داكشي. قال لي والله قال لي ملي شفتها قال لي قلت هاد لا جد كيعرفوا يخدموا. كان مقلق وخارج على هذا. علاش هاد القضيه هذه عندها اهميه اليوم؟ لانه اللي تيتبين ومن بعد عاوتاني هضرت مع بعض الاخوان اللي حتى بعض الناس اللي كانوا في الامم المتحده الى اخره. ما يتبين هو انه كانت قطيعه في العمل على قضيه الصحراء ما بين الموت الحسن الثاني وما بين الوصول ديال هذا الطاقم الجديد. بمعنى اخر ان هاد الناس اللي جاو جداد ما كانوا شي مهيئين. وما يحكى وما يقال هو انه داروا واحد الخطا فادح اللي هما جراو على الناس ديال البصري. علاش؟ ماشي حيت الناس البصري ناس مزيانين ولا حقوقيين ولا هذه ولكن عندهم اش كنقولوا بالفرنسيه لا ميموار انستيتيونيل الذاكره المؤسساتيه. هذا واحد المفهوم سميتو الذاكره المؤسساتيه. المؤسسات اللي كتكون قويه هي اللي تتحافظ على الذاكره ديالها. بمعنى اخر الا مشى واحد الشخص ماشي كلشي تيمشي معاه ما تتبقى عارف يديك من رجلك واش فهمتي. اللي وقع في المملكه المغربيه هي الذاكره المؤسساتيه تحيدت لانه السيد اللي كان شاد البلاد الله يرحمه راه مشى عند الله. ولكن وهذا هو العيب اللي نقدروا نعيبوا به النخب الجديده اللي جات مع محمد السادس والناس اللي معاه هما انهم داروا قطيعه حيدوا الناس. فبالتالي صدقوا هما ما فاهمينش اش واقع ما عارفينش اش واقع. وحتى هذه فيها ان علاش؟ لانه كانوا عارفين شي شويه اش واقع ولكن ما خدموش بجديه. هادشي انا فوقاش نعرفوا. دابا حنا في 2009 المعطي منجيب كتعرف ان المعطي منجيب كان خدم واحد الوقيته في بروكينغ انستيتوت راه معروفه راه منظمه مهمه جدا عندها نفوذ في الولايات المتحده موجوده في واشنطن. وكان خدم مع واحد السيد سميتو مارتن انديك. داكور دابا داروا عليه مقال اللي نكتب كتاب على كيسينجر. هذا مارتن انديك من الناس المعروفين والمحترمين في زعما اللي كيعطوهم في الدبلوماسيه الامريكيه لانه كان مبعوث خاص
في النزاع الاسرائيلي الفلسطيني، كان اعتقد كان سفير، حتى كان سفير واش في اسرائيل ولا في الاردن، وكان شحال من خطره هو عنده مناصب عليا جدا في وزاره الخارجيه. وكان هو نعم سيدي، كان حتى مساعد وزير الخارجيه واحد الوقت. فعلا كان اسيستنت سيكريتري اوف ستيت. هذا السيد هذا كان انا كان مع الطاقم ديال شكون كان في المود الحسن الثاني، كان مازال كلينتون داكور. دونك كان الطاقم ديال كلينتون. في 2009 كنهضر مع المعطي مونجيب قال لي راه درت ولا غادي ندير استجواب مع مارتين انديك، وراه قال لي واحد الخبر راه ما غاديش تطير. قلت له شنو؟ مارتين انديك قال ليه دابا كنعطيكم المصدر، وهادشي راه خرج في الجورنال في 2009. دابا هادشي راه نقول لك راه تنشرات. مارتين انديك كيقول المعطي مونجيب ديك الساعات كان كيتعامل معنا، المعطي مونجيب كان كيخدم شويه مع الجورنال. قال المعطي مونجيب في استجواب، قال له في 1998 تم استدعائي من طرف الحسن الثاني عيط ليه قال لي غادي تجي دابا. قال المهم الناس ديالو عيطوا لهذاك فلان قالوا ليه يجي عندي دابا بغيت نشوف. قال لك مشيت للمغرب، مشيت عند الملك، دخلت قال لك اوكي الى الذاكره ديالي ما خانتنيش، قال انه دخل لقى الحسن الثاني جالس ووقف حداه اليوسفي ولي العهد. علاش استدعاه الحسن الثاني؟ باش يقول ليه حنا هادشي ديال الاستفتاء ما بقيناش باغينه، هذا الفيلم هذا ساليناه، دابا بغينا الحكم الذاتي، هادشي اللي كاين، دابا غادي تعاونونا باش نمشيو للحكم الذاتي. واش فهمتي؟ دايوغ راه المبعوثين الامريكيين جيمس بيكر وداكشي راه هما اللي هادشي ديال الحكم الذاتي بداو كيدخلوه بشويه بشويه. بالضبط. واخا انه جيمس بيكر ملي تولى، لانه كان بدا واش في 97 كنعتقد وسال في 2004 جيمس بيكر. راه ما نساوش واحد القضيه، راه البلان بيكر مخطط بيكر راه بزاف، انا هضرت مع بزاف ديال الدبلوماسيين في الامم المتحده وفي الولايات المتحده اللي كيقولوا اودي راه المغرب كان مسطي ما قبل شيء مخطط بيكر. علاش؟ لان مخطط بيكر عطى واحد المزيه كبيره للمغرب، ما حيدش القضيه الاستفتاء خلاها، ولكن خلى الا بقيت عقل كان المشكل على الكتله الناخبه. وبيكر رغم على البوليزاريو وبالطبع الجزائريين ان الكتله الناخبه تكون هما السكان اللي كانوا في الصحراء 99 بالضبط، ماشي ب 75، لان البوليزاريو كيقول لك لا، غير الاستفتاء اللي داروا في 75 هي الكتله الناخبه صافي، الشيء الاخر ما كاين شيء. والمغرب كان كيقول لا، راه كاين بزاف ديال الناس اللي هما اصلهم من الصحراء وطلعوا عاشوا في الشمال، حقهم حتى هما في الانتخاب الى اخره. جيمس بيكر عطى هذه الهديه للمغرب، قال البوليزاريو الجزائريين ها هو الاستفتاء، ولكن ها الكتله الناخبه اللي غادي تكون الكتله الناخبه 99. وانا ذاك على ما قيل لي كان الثلث ديال سميتو ديال الساكنه ديال الصحراء، غير الثلث هما اللي صحراوه. فبالتالي ولو انك تعتبر ان صحراوه كلهم غادي يصوتوا على اللي هو ماشي مؤكد بالطبع، غادي يصوتوا على الاستقلال، راه عندك الثلثين راه ماشي صحراوه. واش فهمتي؟ والمغرب رفض مخطط بكر، والمغرب اللي خصنا نفهموا المغرب من شنو هو المغرب اللي رفض مخطط بكر؟ هو مغرب الحسن الثاني.